شو عم تعمل فستاني على ال invitation card تبع برتلي؟ شو عم تصير بتعمل؟ جان شو بك؟ كارثة وقعت. شو؟ القانون لا يحمي المغفلين. وعماد انتهى. رح نفلس. Pardon؟ أنا رح أمضي لوحدي. أنا انفصلت عن عماد متري. لك زهقت من الناس اللي حوالي يلي بتضل تتآمر على الشركة، زهقت. ولما بتسكر الدنيا بوجهه. أنت بدك تاخدي معك عماد على إيطاليا؟ 50,000. إذا كان حابب العيشة هون. القرار قراره بالنهاية. من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على ال MTV.